السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم حبايب قلبي؟ ان شاء الله بخير، يا رب تكونون بألف صحة وسلامة. طبعا قبل ما ابدي بالشرح اتمنى تشتركون بقناتي الثانية للاختراق والتهكير، اسفل الفيديو انزلوا اضغطوا على الرابط واشتركوا بالقناة. طبعا شباب، اليوم جايب لكم طريقة الحصول على اي قرية في Clash of Clans، يعني اعتبارا اختراق اي قرية في Clash of Clans. طريقة جدا سهلة وفريدة من نوعها، وما يعني قليل انه ناشرينها باليوتيوب، واعتقد انه شخص واحد احتمال انا شفت انه ناشر هاي الطريقة لا اكثر. على العموم شباب، راح افهمكم انا بالطريقة شلون. طريقة جدا سهلة للغاية، يعني ما راح انت ترسل للايميل وكذا، طريقة جدا سهلة. اول شيء تسوونه راح تدخلون على هذا الموقع، راح اضع لكم رابط الموقع اسفل الفيديو. طبعا هذا الموقع خاص بشركة Clash of Clans. اول ما راح تفتح الموقع شباب راح تنتظر قليل، راح يظهر لك بهالشكل هذه. تضغط على اول شيء اذا انت حاب يعني تخترق قرية Clash، هذه قرية Clash، اذا Hay Day هذه Hay Day، اذا هذه اللعبة او Clash Royale. المهم احنا على Clash of Clans نضغط عليها. هنا يقول لك الخيار الثاني حدد النوع مالت جهازك، يعني شنو جهازك انت، Android، iPhone، الى غير. نحدد Android. هنا شباب اللغة اللي تريد يراسلونك بيها العربية. هنا شباب تخلونها على اخر خيار، okay اخر خيار. هنا شباب ال username، username مالت القرية تريد تخترقها. احنا وصلنا هسه لهذه المرحلة، شو نسوي؟ ندخل على Clash of Clans. Okay راح افهمكم شلون تاخذون ال username، وانتبهوا على كلام الشباب حتى ان شاء الله تقدرون انه تخترقون القناة اللي ببالكم. هذه فتحنا قرية، okay راح تروح على هذه الخيار هذا اللي هنا او الكاس، هذه شكل الكاس. بعدها تروح على افضل اللاعبين، تفتح اي قرية انت ببالك، يعني مو الا افضل اللاعبين، اي قرية انت مختارة تريد انت تخترقها. بس انا جاي اقول لك مثلا هذه، okay تنطي الملف الشخصي. بعدها تروح تلقي هذه الكتابة شباب اللي باللغة الصينية، اسفلها هذه اللي بدايتها هاي هاشتاج، هذا الاسم المستخدم اللي جاي تشوفونه، يعني مو الكتابة بالصيني باللغة الصينية اللي اسفلها هذه هي تصير. تاخذون هذا تكتبونه عندكم بورقة، بعدين ترجعون للموقع. Okay هسه حفظتوها، تاخذون ال username، بعدين شنو؟ ترجعون للموقع، ترجعون تكتبون هنا ال username اللي اخذناه. Okay هنا يقول لك ال level، اكتب ال level مالتك، ال level مالت القرية اللي هو اعتقد يعني 198 هيجي. تكتب هنا ال level الخاص بالقرية. هنا الايميل اللي يراسلونك عليه حتى يرسلوا لك الايميل الخاص بهذه القرية وال password مالتها. Okay هنا تكتب شباب الرسالة راح اضع لك اياها اسفل الفيديو. طبعا الايميل هو راح يوصل لك انا طريقة جدا مضمونة شباب، هذه راح يرسلوا لك الايميل وال password بالرسالة. راح يعني انه انت فقدت قريتك من جهة الاحتيال والنصب ومن القراصنة وكذا، يعني تفصيليا انه قريتك فقدتها وتريد تسترجعها. هنا يقول لك صور القرية، يعني شو تسوي انت؟ تروح على القرية هذه، okay ما تصورها، تصور هذه فقط، تصور هذه حتى يظهر لهم اسم المستخدم صحيح. Okay تضغط تصوير الشاشة، تصور لهم، بعدين شو تسوي؟ ترجع للموقع، تضغط على هذه وترفع الصورة لهم. Okay بعدها شباب تضغط ارسال. ورا ما تضغط هذا زر الارسال راح تراسلهم خلال تقريبا 12 ساعة 24 ساعة، راح يجاوبونك ويدزوا لك الايميل وال password الخاص بالقرية. يجاوبونك يعني رسالة بال English، بعدين بالاخير تلقي الايميل وال password تكتبه، وهيجي طريقة راح تقدر انه انت تخترق القرية. طبعا لهنا خلصت الشرح، اتمنى عجبكم، لا تنسون الاشتراك بالقناة زائد like، واتمنى انه تدعموني بال like والتعليق اذا حابين انه استمر بشروحاتي، وان شاء الله راح استمر يعني وانزل لكم مقاطع الفيديو العفو الشروحات باقرب وقت، يعني ما اتاخر عليكم ان شاء الله. يلا حبايب قلبي لا تنسون الضغط like للفيديو واشتراك بالقناة. مع السلامة.